مرحبا جميعا، معكم خليل من خليل فلوكس فيه. جايز، بما انه الباذنجان كبر عندي بالارض، اليوم رح نكون عم نعمل باذنجان متبل. بس اكيد الباذنجان لحالها ما بتكفي تكون غدا، رح نعمل معها كبود دجاج او سودا يعني. هلا رح نطلع نجيب الباذنجان من الارض ونرجع نكمل سوا. وصلت على الارض، يلا خلونا نجيب الباذنجان. طيب، أول شي رح أجيب الباذنجان، نقص لها راسها، نرجع مننقرها، حتى لما نحطها بالفرن ما تفقع. وهلا بنحطهم بالفرن لحتى يستووا. هلا بنحط الباذنجان، حبتين توم، 3 ملاعق لبن، شوية حامض. هلا اكيد فيكم ترجعوا تشوفوا اذا بدها بعد زيادة حامض، ورشة ملح صغيرة. هيدا شوية كمون، هلا بنحط حامض فوق الكبود، عصير البصل، 3 حبات توم، شوية فلفل أسود، وبنتركها لمدة ساعة.
بعد ما يستووا شوي ويتغير لونهم نحط رشة سماق دبس الرمان. حطيت نص كباية دبس الرمان. أنا صراحة بعشق دبس الرمان. اجى الوقت انه ندوق. مثل العادة قبل ما نبلش رح احط لكم هون الكالوريز تبع كل شغلة لحالها. ما بتصدقوا ريحة السودا دجاج او الكبود ريحتهم طالعة بتشهي كتير. انا كنت قبل الدايت اول شغلة اعملها كنت لما اروح على مطعم اطلب كبود دجاج ورقات بجبنة. فلنشوف اذا اليوم هول كبود الدجاج رح يطلعوا مثل لما ناكلهم بالمطاعم. رائعين. بس خليني دوق وحدة بلا خبز. رائعة عن جد رائعة. خلينا نشوف الباذنجان. طيبين الباذنجان بس بيحملوا شوي صغيرة بعد حامض. هات لحط هلا حامض. يلا ثواني. ومنيح منن مرين الباذنجان. انا صراحة كنت اكتر شي خفان منه هو انه الباذنجان يطلعوا مرين. صارت اطيب. اكتبوا لي بالكومنتس يا جماعة مين بحب الكبود الدجاج قد ما انا بحبه. واو طعم الدبس الرمان بقتلني. يلا افتحوا تمكم. يا ريتكم معي لتذوقوا. يلي ما كتير بحب طعم الدبس الرمان تكون قوية فيكم تخففوا شوي دبس الرمان. وحتى فيكم هن وعلى النار ما تتركون كتير ليجمدوا. في حال حدا منكم ما كان يعني طعمة الدبس الرمان ما بحبها قوية ففي شيلها قبل بشوي على النار. صراحة أنا شبعت. ما بدي تقل كتير أكل خصوصا إنه ماني عارف قد ايه فيهم كالوريز. إن شاء الله تكون عجبتكم الأكلة. وهيك بنكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو. ما تنسوا تنزل تعملوا لايك وسبسكرايب. باي.